السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا حبيبي؟ معلش النهاردة الفيديو بتاع النهاردة كده غريب من نوع شوية، لان في كارثة حصلت على البحر. هي تعد كارثة لاصحابها، ربنا يصبر اهل هاجر ويرحمها ويربط على قلوبهم ويلهمهم الصبر والسلوان، ويربط على قلب مامتها وباباها ويصبرهم ويلهمهم الصبر. وقبل ما نبدأ الفيديو بطلب من اي حد بيشاهد الفيديو ده او بيتفرج عليه، بالله عليكم اعتبروها بنتكم وادعوا لها بالرحمة واقرأوا لها الفاتحة، ربنا يرحمها. الموضوع ده احنا بنتكلم فيه كتير قوي يا جماعة، وانا عندي فيديو على القناة منزلاه ازاي العيال ما تتوهش منك، وازاي تدي العيال الاطفال الصغيرة امارات. واتكلمنا في موضوع انك ما تسيبش اولادك يخشوا جوه والغرق والكلام ده كتير. وكمان احنا قلنا يا جماعة الجو لسه وحش على فكرة، عشان تبقوا عارفين التليفونات بتبين ان البحر حلو والبحر وحش والبحر عالي. انا قلت كذا مرة البحر عالي يا جماعة، البحر عالي. هاجر ربنا يرحمها يا رب برحمته ويصبر قلب امها وباباها. امبارح انا بعد ما نزلتلكوا الفيديو لقيت مواقع التواصل الاجتماعي كلها شغلة الموضوع ده. ما كنتش اعرف ان في حالة غرق في 15 مايو. انا زي ما انتوا عارفين انا بصور في العاش، فلقيتهم بيتكلموا عن حالة غرق لطفلة عندها 10 سنين، غرقانة من الساعة 2 الظهر في مايو. وفي ناس فضلت تدور عليها، لكن للأسف هي غرقت خلاص، هي توفت، بس كانوا بيدوروا على الجثة. وطبعا في دوامات في البحر. يعني ايه دوامات؟ حاجات كده بتشد الأطفال حتى لو من على البر خالص، مادام البحر عالي. زي ما انتوا شايفين كده الأطفال اهي بتلعب على البحر عالي، ما فيش نزول، ممكن تلعب على البحر على البر بره. انما نزول ده خطر على الاطفال. انا منزله الفيديو ده مخصوص عشان احذر كل المتابعين وكل الناس بمعنى اصح من حكاية البحر العالي بالنسبة للاطفال. وبعدين اللي عايز يستحمى يروح في مكان فيه ناس، فيه ونس، حتى لو هيغرق او حد هيلاقي حد جنب منه يشده. انما اللي يروح يستحمى 15 مايو بعيدة جدا يا جماعة، وقليل لما تلاقي حد فيها. وبعدين ما فيهاش اي حد من بتوع الانقاذ خالص هناك موجودين في الاماكن دي. فبلاش اما تيجوا تستحموا حاولوا تكونوا في حتة فيها ناس، الناس ونس لبعضها، لو واحد كده حد هيلحقه. انما تروح تستحمى هناك في الاخر كده، هو اولا كل شيء قضاء وقدر، واللي مكتوب له حاجة بيشوفها. بس ربنا بيقول ايه؟ ناخد بالاسباب. احنا دلوقتي رايحين بحر ورايحين مكان فاضي مفيهوش حد خالص، يبقى ما ننزلش اولادنا خالص. وخصوصا ان البحر عالي، البحر عالي، يبقى ما ننزلش اولادنا، نخاف عليهم يلعبوا قدام مننا، يقعدوا على الشط. ده في ساعات اما بيكون البحر عالي البر نفسه فيه غريق، على البر خالص فيه غريق، ممكن حد يغرق، ممكن طفل يغرق من غير ما تكون مامته ملبوخة عنه ولا حاجة، يروح غرقان قدام منها، يفضل يشرب مية ويقع في المية ويروح خلاص. خلي بالكم بالله عليكم، انا بنبه في الموضوع ده كتير، وربنا يسترها علينا وعلى اولادنا. وانا اتكلمت قبل كده ومنزله فيديو، هسيب لكم الرابط بتاع الفيديو تحت في صندوق الوصف. ازاي الاطفال الصغيره خالص اللي ما بتعرفش تتكلم، ازاي نعلمها المكان اللي هي قاعده فيه، او ازاي نعرفها الاماكن اللي هي قاعده فيها. انا عندي فيديو كنت عاملاه على القناه، لو حد بيخش على القناه بتاعتي هيشوف الفيديو ده، اسمه خلي بالكم من اولادكم. لان السنه اللي فاتت مرت عليها حالات كتير اطفال تايهه، وكنا بنوصل لاهلهم بصعوبه جدا. فزي ما قلت لكم خلي بالكم بالله عليكم من اولادكم. وما تيجي تستحمى حاول تبقى قريب من الناس. انا بقول للناس محدش يجي اليومين دول، لان الناس قليله. الناس لما بتبقى كتيره بينزلوا البحر بيونسوا بعض. لو حد لا قدر الله حصل له حاجه التاني بيحاول يلحقه، يا بينده على حد يشده، يا بيشده، يا بيحاول يساعده كده. المهم بيبقى في ونس جنب منك. لو طفل حتى لا قدر الله وقع ولا كده، في طفل تاني شافه يحاول يلحقه، يحاول ينده على حد كبير يشتاله، يحاول ينده على حد كبير يلحقه كده. انما ان تروحوا تستحموا، هاجر مامتها خدتها وباباها وراحوا يستحموا في مايو قصاد زايد، ده اللي سمعته. انا ما شفتش حاجه بعيني، بس انا شفت فيديو على مواقع التواصل الاجتماعي، ومامتها عماله تصوت بالليل حوالي الساعه 2 بالليل
وبتنده على بنتها وبتقول ان هي في البحر من الساعة 2 الظهر. فبصراحة قطع قلبي وحزين عليها قوي، ربنا يصبرها يا رب على فراقها. طفل عندها 10 سنين، فرقت اهلها، ويعني حاجة صعبة برضو محدش يتحملها مننا خالص، ربنا ما يكتبهاش على اولادنا. فبالله عليكم بالله عليكم خلي بالكم من اولادكم، خصوصا البحر العالي، وخصوصا الناس اللي بتيجي اليومين دول. الناس اللي بتيجي اليومين دول البحر وحش، البحر اصلا ملوش امان ومحدش كبير على البحر. يعني انت ممكن في لحظة والتانية، يعني البحر ده الصبح تلاقيه حلو واخر النهار وحش. اكتر فيديوهات اللي كنت منزلها القديمة اللي قبل كده هتلاقيني بقول الصبح البحر كان حلو واخر النهار بقى وحش، لان البحر ملوش امان خالص. ومادام البحر عالي يبقى ما ننزلش البحر خالص. امال انا اصلا بنزل فيديوهات عن اخبار البحر والجو ليه؟ عشان خاطر الاطفال، الناس اللي عندها اولاد وحابه ان هي تنزل مصيف ما تجيش الا في الوقت الجو فيه حلو، عشان ولادها يستمتعوا. زي ما انتوا شايفين البحر عالي جدا، البحر يعني موجته عاليه، يبقى ننزل المية ليه؟ وبعدين في المناطق اللي هي الخلا الفاضيه البعيده ديت اللي ما فيهاش اصلا فرق انقاذ ولا في حد بيروح هناك، الله بسيط جدا، نادر على ما تلاقي حد هناك. فيها دوامات، تكبين حتت فاضيه فيها دوامات. دوامات ما حدش يقول لي مش عارفين الدوامات، طبعا كلنا عارفين الدوامات. الدوامات دي اللي هي نقرة مية بتقعد تلف كده بتشد اي حد يروح هناك فيها غريق. فبالله عليكم يا جماعة خلوا بالكم من اولادكم وبلاش تنزلوهم البحر، والبحر عالي. يعني في ناس واقفة على البحر معاها الطفل وواقفة اتفرجوا بس. ده شيء انا لما بروح اصور وبشوف الحاجات دي ببقى مبسوطة وسعيدة. واما بشوف بقى حد في قلب البحر ببقى زعلانة ومتضايقة وبقعد انده عليه واقول له ما تدخلش جوه، تعالى الناحية دي كده. يعني وببقى عايزة امشي، ما مش قادرة امشي واسيبه، بقف قصاده بتهيألي ان هو يجرى له حاجة وانا هلحقه. فخلي بالكم من فيا جماعة بالله عليكم خلي بالكم من اولادكم. احنا اتكلمنا كتير في موضوع الغرق ده كتير يعني، وفي موضوع برضو العيال اللي بتتوه منك. وزي ما قلت لكم في هنزل لكم في صندوق الوصف الرابط بتاع الفيديو اللي انا بتكلم عليه ده. وقلت برضو ان العوامات والسنابر السوداء بلاش، لانها بتسحب الاطفال لجوه، وممكن تبقى سبب في غرق الطفل من غير ما الاهل واخدين بالهم. فربنا يا رب يكفينا شر الحوادث والفواجع ويفادي اولادنا جميعا يا رب. وانا برضو بطمنكم ان الجثمان بتاع هاجر ظهر النهاردة الصبح في نفس المكان اللي غرقت فيه على المية، واهلها استلموها يعني وطلعت. فربنا يصبرهم ويلهمهم الصبر والسلوان ويربط على قلوبهم ويعوضهم خير يا رب، ويجعل اللي حصل لهم ده في ميزان حسناتهم، ويصبر قلب امها. بصراحة الموضوع عليها صعب جدا، فادعوا لها بالرحمة، ربنا يرحمها وربنا يصبر قلب امها يا رب. وما تنسوش تشتركوا في القناة يا جماعة عشان كل الفيديوهات اللي تنزل حاولوا تستفادوا منها بالله عليكم. انا بقولش كده عشان تتفرجوا على الفيديو، حاولوا تتفرجوا على الفيديوهات للاخر، وخشوا على القناة هتلاقي فيديوهات تانية كتير فيها نصايح وفيها فوائد وفيها حاجات حلوة بالنسبة للمصيف اللي جاي يصيف. انا كل فيديوهاتي عن المصيف وازاي الحاجات اللي بتبقى ناقصاك وازاي تتعامل مع الاولاد في المصيف.